السلام اخوتي المغاربه، بغيت نقول لكم اليوم على داك الهاكر الجزائري اللي قال لك غيقطع الانترنت على المغرب. واش واكل المعجون؟ واش ماشي normal في عقلو؟ واش ماشي هو هذاك؟ ما فهمتش. قال لك هو غيقطع ال connexion على المغرب، ورا المغرب اش شري؟ باش كتخربق كتقول انت غتقطع ولا هذا؟ انا كيبان ليا باغي غيطلع، باغي يبان بلا هو راه دماغ وبلا هو راه واصل. وسيدي انت ملي كتقول نتايا مثلا هاكر، بين وجهك نعرفوك شكون، ماشي نتايا جاي للاعلام الجزائري وكتقول لهم انا هاكر وانا غادي نقطع الانترنت على المغرب، غنقطع ال connexion. غتقطع ال connexion على المغرب وصحابك المغرب راه دولة صغيرة ولا شنو؟ راه المغرب هذا الشريف، المغرب راه غير واحد ما قاري ما والو راه يولي هاكر، راه واحد ما قاري ما حتى حاجة يولي هاكر من التالي. صحابك راه دابا حيت هما علاش هو استغلهم في الجزائر هكا؟ حيت الجزائريين كيتيقوا. حنا راه المغاربة كانوا كيمشيو للجزائر كيخدموا، والجزائري قالها لي، قال لي نتوما المغاربة تبارك الله عليكم دايرين كي الشينوا، كتمشيو كتخدموا معنا، كتصاوبوا لنا القبص، كتصاوبوا لنا الجليج، الصباغه، كلشي، وانتم متقدمين علينا. كتلقى مغربي واحد كيصاوب القبص، كيصاوب الضو، كيصاوب الزليج، كيصاوب كلشي، والجزائري ما كيصاوب حتى حاجة. علاش هما دابا كيتيقوه في الجزائر؟ حيت الجزائريين مساكن كاينين شي ناس ما كيفهموش، كيستغلوا العقول ديالهم، كيقول لهم انا هاكر قطعت الضوء على المروك كدا. هو راه ما عنده ما يقطع، يقدر يدخل عند شي قهوة قطع عليهم مثلا connexion ولا دار هاكر في شي قهوة ولا شي حاجة، وهو جا صافي تيق راسو ومشى كيقولها لهم في الاعلام الجزائري وفي القنوات الجزائريه، انا كنقطع على المغرب، ودار داك ال cagoule على وجهه وكيبغي يبين زعما هو راه شايع بلا راه هارب عليهم. ولكن هادشي هذا راه ماشي هو هذاك. هذا انا كيبان لي راه ماشي normal في عقلو، والله ماشي normal في عقلو. اخوتي المغاربة راه تبارك الله كاينين الشباب غير صغار، غير صغارين 15 16 عام تبارك الله، وراه كيطيروا وراه الهربه، راه يهربوه ليه، ماشي غير يقولك هو هاكر ولا شي حاجة. راه كاينين المغاربة تبارك الله، الله يحفظهم لوالديهم وخليهم لوالديهم، دراري تبارك الله كيفكروا وواصلين، كاينين في العالم، في اوروبا، في فرنسا، في هولندا، في العالم مغاربة. تحياتي ليهم، هما اللي جايبين العز. تحياتي اخوتي المغاربة.